السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد مساحة الشكل الرباعي التالي. هنا طبعا شكل رباعي، طبعا غير معلوم، ولا هو شبه منحرف ولا مربع ولا أي حاجة، ولا غير إن أضلاعه بس معروفة معايا، لأن مفيش حتى زوايا معلومة. أضلاعه الأربعة موجودة. هنا في ضلعين متساويين، هنا 4 سنتيمتر وهنا 4 سنتيمتر، والضلع في الأسفل هنا 9 سنتيمتر وهنا الضلع 3 سنتيمتر. المطلوب طبعا إيجاد مساحة هذا الشكل. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنبدأ وضع الأحرف على رؤوس الشكل. هيبقى الشكل الرباعي المطلوب إيجاد مساحته A B C D. من النقطة C هنبتدي إن احنا ناخد هنا قطعة مستقيمة تكون هنا بالشكل كما نرى أمامنا CA. هذه القطعة المستقيمة هتكون موازية للشكل ده، وبالتالي الشكل ده احنا عايزين نعمل ايه؟ هنا 4، فبالتالي أنا عايز أخلي دي تحت هنا 4، لأن أنت تقدر طبعا ايه تحسبها. ده هنا 9، فممكن تخلي الجزء ده يكون هو لوحده ب4. وبالتالي هنا ده 4 وهنا ده 4 وهنا دي 3 وهنا دي ايه 3. فالشكل ده أصبح ايه شكل ايه زي متوازي ايه أضلاع هنا. وبالتالي انت عندك الضلع ده كاملا كان 9 اللي هو AD، فأصبح معاك الجزء اتقسم ل AE 4، وبالتالي الجزء ده هيكون كام هنا؟ هيكون 5. وللتوضيح بنسجل الكلام ده، والكلام ده هيكون رقم 1 في حل المسألة. إن CA بتساوي AB بتساوي 3 سنتيمتر. وعندنا كمان إن AE بتساوي AC بتساوي 4 سنتيمتر. وعندي DE أقدر أحسبه بيساوي هنا 9 ناقص 4، يعني بتساوي 5 سنتيمتر. وهنا بالنظر للمثلث DCA، هذا المثلث اللي أنا كده لو عملت له تحديد باللون الأخضر كما نرى أمامنا، المثلث اللي أمامنا ده بص لأضلاعه كده هتلاقي 3 4 5. ده ما بيفكركش بحاجة إن ده بفيثاغورس؟ يبقى إذا المثلث ده نعرف إنه مثلث إيه؟ قائم. ده فيثاغورس بتبنى على المثلث، بداية المثلث القائم هنا 3 4 إيه 5. فبالتالي هذا المثلث بيكون قائم عند الزاوية إيه سي. هذه الزاوية بتكون قائمة نظرا للأضلاع المتواجدة معانا. يعني هنا يمكننا القول إن زاوية دي سي E بتساوي 90 درجة. وطبعا احنا قلنا السبب. طيب انا ممكن هنا ان انا اوجد مساحة المثلث ده اللي انا مظلله باللون الاخضر. يبقى هنا مساحة المثلث اللي موجود معايا ده عبارة عن ايه؟ دي سي ايه بتساوي، طبعا مساحة المثلث بتساوي نصف القاعدة في الارتفاع، يعني نص في 3 في 4، 3 في 4، يعني بتساوي كام هنا؟ 6 سنتيمتر مربع. فقدرت ان انا اوجد المساحة دي هتكون بتساوي كام؟ هتساوي 6 سنتيمتر مربع. وهنا هبتدي اوصل ال AC كما نرى امامنا. فبالتالي هيكون معانا، نركز مع بعض في الجزء اللي جاي، هيكون معايا كده ان مساحة هنا، مساحة المثلث طبعا ACE على هنا مساحة برضو هنا المثلث دي سي اي بتساوي هنا اي على اي دي، يبقى بتساوي هنا 4 على كام؟ 5. وعندك كمان ان مساحة طبعا المثلث ACE بتساوي 4 على 5. المثلث ايه هنا؟ دي سي ايه. طبعا ده حل احنا ماشيين فيه، وفي حل اخر
عشان نكون ايه موضحين. الحل ده انا هوضحه وفي حل ايه اخر. طيب يبقى هنا مساحة بقى ايه الشكل اللي هو محتاجه، اللي هو الشكل الرباعي، مساحة هنا A B C D بتساوي ايه؟ بتساوي مساحة ال A B C E اللي هو المتوازي ده، زائد هنا معاك مساحة دي سي اللي هو مساحة المثلث دي سي ايه، يعني بتساوي اتنين مساحة ال A C E زائد ال A مساحة يعني دي سي ايه. طبعا دي ايه هنا. طيب يعني دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا 13/5 مساحة مين؟ دي سي ايه بتساوي هنا 13/5 اضربها في 6 يبقى هنا 78/5، يعني الناتج الأخير هيساوي 15.6. سامع واحد بيقول لي طب ما كان ممكن إن احنا نعمل ارتفاع عشان ده متوازي هنا، ونعمل ارتفاع ونجيب ايه الارتفاع. ما ده الحل التاني اللي احنا هنوضحه. يعني اللي احنا كنا شغالين فيه ده كان الحل، حتى أنا عملت رقم 1 في البداية عند حل ايه الأول. فالحل الثاني هنا ان احنا هنعمل ايه بقى، ان انا هوصل اللي هو عشان ايجاد الارتفاع هنبتدي ان احنا نسقط من عند النقطة هنا سي اتش، هيكون ده الارتفاع. وبالتالي هنا ده الحل رقم 2، ادي سي اتش ده الارتفاع، طبعا بيكون هنا عمودي، فانا مهمتي ان انا اوجد ايه سي اتش ده بيساوي كام عشان اقدر اجيب المساحة بتاعتي. فهنا عندك ان المساحة لدي سي ايه بتساوي هنا، طبعا ده مساحة المثلث واللي هو بتساوي القاعدتين، طبعا نص القاعدة في الارتفاع على الاتنين، يعني ممكن او نص القاعدة في الارتفاع ايا كان تكتبها بالصيغة اللي تناسبك. يبقى سي اي في دي سي على الاتنين بتساوي هنا السي اتش في دي ايه على الاتنين. فبالتالي السي اتش ده هتساوي معايا سي ايه مضروبة في دي سي على الدي اي، يعني بتساوي هنا 3/4 على 5، دي بتساوي 12/5. فبالتالي أصبح معانا إن مساحة الشكل اللي مطلوب اللي هو A B C D هتساوي معانا ال B C زائد ال A D على الاتنين في الارتفاع اللي هو سي اتش، يعني بتساوي معاك هنا 4 زائد 9 على الاتنين مضروبة في 12/5، فبالتالي هتساوي 78/5، يعني بتساوي 15.6 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.